دي كلاب هاسكي 3، واحد 100 التاني ضعيف جدا خايف، التالت اللي ورا اهو شغال. بس عشان نعرف ان كل جول ايه. ما تخافش ما تخافش ما تخافش ما تخافش. واحد فلت اهوت. جود بوي سلينك. تعال محمود امسك كده. جود بوي سلينك. اروح امن بس على الكلب عشان هو ايه اقواهم، عشان في تفاوت في مستوى الكلاب الهاسكي. مش عايز اقطع لكم بس عشان نكمل في الفيديو. امسك كده ما تهزش الكاميرا كتير. حط ايدك على التاتش. برافو عليك. جود بوي سلينكي. خلاص هنشغله كده، بس حاول تعضد لي التاني بسرعه. يلا ابدا. راح عضد لي اللي هناك. بص اللي هناك برضو لسه عشان نعرف ان في تفاوت. ايوه جود بوي. بيقعد وهو خايف على فكره. اجري يا محمود قرب ايه ده شويه عشان سلينكي. سلينكي دوت هتجرب ايه؟ هتروح تقرب القماشه من قدام الكلب عشان ايه؟ جربها له ايه يعني نسبه شويه عشان هو هيروح يسرقها. عشان الكلب ده ياخد ثقه شويه عشان هو ايه تعبان شويه. زي ما احنا شايفين ده اللي تعبان شويه وده الاقوى فيهم. اما دي ابعدها اكتر. اما دي طبعا صفر. فيعني احنا بنجيب كلاب صعبة ونشتغل عليها، مش زي ما قلنا المالينو ده شغال بنسبة 100% صاروخ، مش محتاج حتى تدريب طبعا لذكائه واستجابته السريعة. انما الكلاب اللي زي ديت ممكن لكل 10 يدينا واحد شغل. زي ما انتم شايفين انا جبت لكم ايه كذا واحد عشان ايه نعرف التفاوت في المستوى. يلا عضة التاني اسرع قصدي. بص ده اللي هيبقى قوي جدا. شايفين قوي جدا. التاني لسه ضعيف جدا. ده التالت هو اللي بدأ يشتغل معانا اهوت. بص عنده الاستعداد. جود بوي. اهدى شويه عشان سلينكي. بص ده مستعد يموت عشان يشتغل. بص لدرجه ان هو ممكن ينفق وقلبه يقف ويجيله هارد اتاك وانما يشتغل. دي بعض الكلاب اللي عندها ضمير جدا. احنا في كلاب بتوصل للمستوى هو يبقى عنده ضمير جدا في الشغل. انما دول الاتنين دول تعبانين زي ما انتم شايفين. عضت تاني. عضت. هنرجع نعضده تاني. هنقرب عليه زي ما انتم شايفين. واحد اهو ده تعبان. ده بيبتدي يشتغل. جود بوي. بس انا باكد ان مش كل الكلاب تبقى سهله. طبعا اسهل الكلاب هي راعي الغنم زي المالين والجيرمان شيبرد
والحاجات دي، انما الكلاب التانية بيبقى في منها ينفع وفي ما ينفعش وفي بياخد مجهود. كابتن عبد الكريم.